يلا. و400 دولار سعرها. يلا. ايش قد تعطيني على مود اصورك؟ بوشيه. قال ساعة. خلينا نوثق. انا اقول ساعة. محبس. هسه تحكي. الاجابة الصح راح ياخذها والله بوشيه. صدق؟ والله. والله شنو؟ والكعبة بوشيه. والكعبة كذاب ما بيها شيء. بيه والله لا شنو؟ والله. افتحها والكعبة. افتحها. لا والله. ما بيها شيء. اسحب هاي القطمه. والكعبة بيها شيء. والله ما بيها الكعبة شيء. ما افتحها ست. شنو؟ ايفون 15. لا خطيه، لا عيب. والله ما ادري وين قام يخاف. والله عيب. شو هاي جبت له تفاحة؟ ايفون 15 حجي. والله انا لازم. ايفون 15 والله بالذاكرة 28.